Mais, on va discuter ensemble le cas de collecte du rythme cardiaque. قبل ما نبداو نناقشوا كيفاش باش نعملوا الكوليكت خلي نشوفوا مع بعضنا لوبيراسيون ولا الميثود كلاسيك اللي يستعملوها لي ميدسان pour collecter les battements de cœur. Mais là, je dois chercher le laser, je m'excuse. Voilà. À temps normal, le docteur ياخذ pendant 1 minute le rythme cardiaque ويحاول يحسب قداش فما من باتمون في المينوت وقتها يعرف الريتم كاردياك هذاك. مي في الكا نتاع ان سيستيم اي او تي هنا اون فا utiliser un capteur de pulsation cardiaque. الكابتور هذا يستعملوه يتحط على البوس ويبدا يقيس التدفق نتاع الدم السيركولاسيون دو سون انسي معناها يعرف التدفق هذاك يسيب دي بولساسيون صغار كل ضربه تاع قلب يجي وراها تدفق تاع الدم دونك هو يكابتيه الكابتور هذاك. لان شنو هما لي دوني اللي عندنا لي فريكونس دو ريبونس دو كابتور هي تنجم توصل تعطيك 20 mesures par seconde. Bien sûr, à titre d'exemple, là, il faut chercher dans les datasheets كل كابتور كيفاش. عندنا زاده لهنا بالعاني حبيت نوريكم في الفيجور هذايا فيو اللي السورتي انالوجيك نتاع الكابتور هذايا واحنا باش نخدموا بالراسبيري. دونك الراسبيري ما تقبل كان السورتي نيميريك سي بور سوسي لازم نبرانشيو سور ان كونفرتيسور انالوجيك نيميريك ولا ادي سي انالوج تو ديجيتال كونفرتر. والراسبيري نتاعنا تنجم تخلط 10000 اوبيراسيون بار سكوند كيف à titre d'exemple اما هي راهي اقوى مربوطه بالكادونس نتاع الفريكونس نتاع البروسيسور. دونك comment calibrer l'opération de collecte. لهنا on va discuter ensemble. C'est pour ceci باش نحل الكود. Si je vais travailler bêtement باش نقول x va recevoir à partir des pins 18 et 17 وين الكابتور اي برانشي باش نقرا الفالور اللي جايتني غاديكا ونمشي ننسالي الفالور هذيك في الباز دو دوني تومبورير ومن بعد يتصرف على روحه السيد اللي باش يعمل كوليكت اون يوتيليزون انترنت. خلي نذكركم اللي انا توا راني في وسط الكارت. دونك لوبيراسيون الميثود هذه اللي تري بيت خاطر احنا حاشتنا بالماكسيموم d'opération de collecte de rythme de cardiaque à partir du capteur pendant 1 minute. Donc là, je dois réguler mon programme pour faire l'opération de collecte pendant 1 minute. كيفاش نجمو نعملو الشيء هذاك؟ في الانستون في الانستون T, je vais dire T égale time.no. On suppose que la fonction time.no, fonction qui nous... شنو تمدنا الفونكسيون هذه؟ Le temps actuel en millisecondes. باش نقعد نخدم في البوكل هذه لوبيراسيون دو كوليكت حتى لين توفى 60 سكوند. على خاطر خلي نذكركم اللي في الكام نتاع على عكس التمبيراتور اللي باش نخلي السيستم مسيب وحده دونك لازمو سي اون بوكل انفيني. في الكا هذا ما هي في الحقيقة سي با اون بوكل انفيني خاطر l'opération de collecte du rythme cardiaque va être déclenchée par un utilisateur. Je m'explique. إذا أنت باش تعمل l'application IoT كيما هذه quelque part l'utilisateur va cliquer sur un bouton هو اللي باش يديكلانشي l'opération هذه. دونك ما عادش في الكا نتاع التمبيراتور لهنا c'est un autre cas. Donc qu'est-ce que je dois faire? Je dois créer un objet, un tableau مثلا لهنا نسميه
rythme. Rythme égale un tableau vide. Et je vais créer une boucle infinie في الكا هذايا اللي باش تقعد تقرا من الكابتور حتى لين نخلط للانستون T1 اللي هو égal à T plus 60 secondes. Donc لهنا je vais déclarer T fin. T fin هي في الحقيقة égal à T plus 60 secondes fois 1000. هذه هي التي فان. وباش نقعد نقرا لهنا باش نقرا من اكس ايكال ريد وباش نزيد الفالور هذيك في التابلو نتاعي. ريتم بوان append. Append c'est une fonction Python qui permet d'ajouter une valeur à la fin du tableau. هنا donc je vais mettre x. Je vais pas insérer dans la base de données maintenant. مانيش باش ننسالي تو في الباز دو دوني. علاش؟ خاطر هيك الفاي فيان ما بين البروسيسور والباز دو دوني نجم نخسر فيه حاجات. خلي نكمل ناخذ لي زيشانتيون ولا هنا احنا نحكيو على نومبر ديشانتيون اللي باش ناخذوهم. نومبر ديشانتيون مربوط بالوقت. خلي نكمل ناخذ لي زيشانتيون ومن بعد نساليهم في الباز دو دوني ومن بعد ليوتيليزاتور يجي ياخذهم من الباز دو دوني ايشانتيون كاملين. باهي دونك ريتم بوان اباند. باش نعمل هنا باش نكومباري ديما باش نتستي if time.no strictement supérieur ou égal à T1. نذكركم time.no هو الوقت توا والT1 هو الوقت اللي لازم تقفيه. وقتها je vais faire un break في البيتون. لهنا تشوفوا نخدم ياسر بالبيتون بالعاني خاطر سي تري ادابتي بور لي كا دي سوليسيون IoT. يخليني نعمل des opérations d'algorithmique ساهلين. يخليني جو كومونيك avec les pins, جو كومونيك avec les bases de données, نعمل دي سيرفيس ويب الى اخره. وقتها باش نخرج من البوكل. وقت اللي نخرج من البوكل بعد ما نخرج من البوكل واي وقتها جو في انسيري الريتم نتاعي. دونك انسيرت و في الباز دو دوني نتاعي في الدي بي ريتم. بون لهنا ريتم سي تاع ان تابلو او باش نسالي في الباز دو دوني ما عنديش تيب تابلو مي عندي تيب شين دو كاركتير. كان كلكم ظاهر لي فاهمين اش معناها جيزون. دونك اذا نجم نحول التابلو هذاك لشين دو كاركتير ولا الجيزون وقتها تنجم تسهل عليا لوبيراسيون. دونك باش نعمل ريتم ايكال استير دو ريتم. استير تخلي لي التابلو هذاك يتحول اوتوماتيكمون لون شين دو كاركتير ونسجل التابلو نتاعي في شين دو كاركتير. وسي بالفاصون هذا نرجع للكور لهنا. في الكا هذا il n'est pas possible d'envoyer une valeur à la fois. علاش؟ خاطر ما عندهاش signification pulsation وحدها. Au lors du prélèvement du rythme cardiaque, il faut prélever le maximum de valeurs pendant 1 minute. Donc, le nombre d'échantillons est en fonction du temps. Voilà, merci et à la prochaine vidéo.